بركوب الدراجة النارية، وهذا غير لائق للنساء. وأيضا هن يمشين في وجوه الرجال التي النساء لا يعرفونهم، فهذا خطأ كبير وغلط يمكن أن ترتكبها أي من النساء. فعاصمة باكستان تحمل الكثير من النساء وهن لا يرتدين البرقع. وأما عن باكستان ففيه بعض النساء لا ترتدين البرقع، وأما عن النساء وهناك نساء كثيرات قد ترتدين البرقع، وأما عن هنا فكل النساء لا ترتدين البرقع. ماذا رأيك من هذه المدرسة؟ هل أعجبتك؟ نعم. ماذا أعجبتك في هذه المدرسة؟ أجيبه بالتفصيل. أعجبتني لأن فيها الكتب، لا لأن المكان جميل. لا، حينما يبني إنسان مدرسة لا يتفاخر بها ويري للناس أنا غني، انظروا إلى أموالي كم أنا غني، ويذيب أعين الفقراء، فهذا غير لائق للإنسان. فيجب عليه أن يصنع مدرسة كي يتعلم الإنسان فيها العلم مثل علوم الإسلام وهذه العلوم القيمة. ولا يجب على الإنسان أن يقوم بالتفاخر بين الناس لأنه صنع مدرسة، فما الجميل في هذا؟ وأيضا هناك شيء مهم، إذا كان الطالب عبقريا أو ذكيا جدا عبقري الشخص الذي يعرف كل شيء، عبقريا أو ذكيا جدا، فلا يجب عليه أن يحفظ سريعا، فيجب على الإنسان أولا أن يحفظها 10 مرات صفحة واحدة أو آية واحدة، فهذا الشيء جيد أفضل من أن يقوم الإنسان بحفظها بسرعة ويتركها فيسمعها فيكون فيها أكثر من 1,000,000 خطأ. مثلا ما هو الخطأ؟ الخطأ فمثلا هناك شخص ما، أنا يوما ما كنت مع أبي في البنك، فأنا ضغطت على أموال كثيرة فأغلقت على أبي مدة طويلة من المال، فأبي عاقبني على ذلك، فأنا أخطئت. أنت قلت لا ينبغي أن يحفظ الإنسان شيئا. أنت قلت لا ينبغي للإنسان أن يحفظ شيئا، لا ينبغي للطالب أن يحفظ شيئا بأقصى السرعة، لماذا؟ أنا كنت متعجلا، فلذا أنا وضعت فيها كل هذا وأخرجت منها المال الكثير. أتتذكر ذلك يا أبي؟ نعم. ريان اسمع، أنت قلت كي لا يذيب أعين الناس، ما معنى هذا التعبير؟ أعين الفقراء، أعين الفقراء أي كي يقوم بإهانة الفقراء وضربهم وإيذائهم، ويقول لهم انظروا أنتم لستم بجودتي، أنا غني، أمتلك مدرسة، أمتلك قصر، أمتلك سيارة، أمتلك شركة السيارات، أمتلك كل هذا، وأمتلك قصرا، وأنا ثروتي أعلى من ثروة الملوك ب10 مرات، فانظروا هل أنتم تملكون شيئا؟ احترموني. فلا يجب على الإنسان أن يتفاخر ويذيب أعين الفقراء. هل أنت فقير أم غني ريان؟ أنا فقير عن الله وغني إلى الله مع الله وغني عن الناس. مرة كنت غضبت عليه وقلت له هل أنت مسلم؟ مرة يعني ربما هو ارتكب بخطأ أو بمعصية، فقلت له غضبت عليه هل أنت مسلم كافر؟ قال يعني